السلام عليكم، مرحبا بكم متابعين مشاهير الجزائر ديزاد. اليوم جينا بخبر فاطمة الزهراء المعروفة تاكل الكاوكاو. اليوم جات استهزأت بالحجاب الشرعي بعد ما داروا بزاف من الجزائريات، هي جات تحطمهم، هي جات ما بغاش الستر والاحتشام، استهزأت بالمرأة اللي تلبس الجلباب واستهزأت بالبنات اللي يلبسوا الحجاب الشرعي وقالت باللي يرتدونه غير أنيق. وكما راكم تشوفوا الفيديو، شوفوا الفيديو تفهموا بزاف. صراحة ديروا لها أنشودة. لا حبسي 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 من الفيلم تاعك، خليني نصور. ديري أنشودة من ها وريهم نوعية القماش هكا راه فيه خلاص، راهم يشوفوا نوعية القماش، نوعية القماش جماعة. بل هذيك اللي جابت الذر بزاف على بالك وتروح للسبيطار مسكينة وحالتها حالة. والله غير شوفي راح نخيرك كف جنك حقا ربي. اي حاج شوفي حاجتك شابة بصح لازم نمثل، سمحيلي ديري شوية اكسسوارات في يديك تباني كي هذوك البنات الشابات. سمحيلي بصح لازم نمثل شوية ومن بعد نكمل. يا اخي هما شباب l'équipe، انا بصح لازم نمثل. هو شباب على كل حال، علاش نكذبوا؟ شباب بصح انا لازم نمثل، الله غالب هذه داخله فيا الله غالب. ها ندير لك ماشي مشكل. ها شوفوا يليق له ساعة غير كيما هكذا، فهمتوا؟ تكثريش ديري ساعة برك voilà باش تشوفي الوقت على قداش تروحي للدار، parce que كي تعرفي الدار مزيرين الوقت عندك من la fac ديالك للدار voilà. ما شاء الله ان شاء الله ربي يثبتك. علاش الشوشه هذيك واش فيك؟ يستناي درك نقول لك، ماشي على الشوشه درك نقول لك اسم القماش. قالت لك هضري لها على اسم القماش. كاين تاع في امريكا درناه للصيف، هذا برادا، هذا برادا. ها برادا ماشي. المهم ما شاء الله. المهم قلت لكم هذوك كل اللي يجوا برادا تاع الشتا يجي خشين شوية. ديري لي السيروم يا بنتي، ديري لي السيروم راني عيانه. مساكن هنايا الحليب، هنايا حليلهم على كل حاله، هيا حليلهم الحليب منا هذاك رفداتو هنايا وتتكركر وهي تتكركر والراجل يتكركر من الهيه. بوي طلع لي انستغرام تاعي تعيش ويا حالتها والصاك من الهيه. فكرت حكاية حكيتها لي يما، دوك نحكيها لكم وفكروني فيها، فكروني فيها الحكاية اللي حكيتها لي يما. كي جبت الصاك تفكرت حكاية، راهي عندكم حكاية ما تراطوهاش وفكروني فيها دوكا كي تخرج، فكروني في الحكاية تاع الصاك. وتتجرجر. شوفي انا راني نبوزي لك السلعة تاعك بالقدر، فهمتي؟ كاين اللي يجوا هكذا على بالك جايين مرجلين، كاين يلبسوا هذا بصح جايين مرجلين، والله شفتهم بعيني. والله لا البنات على بالكم قسما بالله شفت بنات est-ce que شفتوهم ولا لا، لا جايين لابسين ومرجلين. انا jamais شفت وحده تلبس هذا تكون مرجله. قسما بالله شفت بنات est-ce que شفتوهم ولا لا، لا جايين لابسين ومرجلين. انا jamais شفت وحده تلبس هذا تكون مرجله. والله العظيم غير مرجلين. ايه ومن بعد قالت لك وليدي انايا راهو يخدم عندك، انا وليدي قالت لي نخرج انا نجيبها لك وليدي. والله غير يجوا مرجلات يا لطيف. انا نعرف لي تلبس هذا ما تجيش مرجله اختي، كل الانوثة والانوثة بأتم البنات كاين حجابات بتسيح الانوثة منها كي تلبس هذا، ماشي تترجل اختي. كاين البنات الحجابات بالاسدال وكاين بلا حجابات وحدهم. طلعتني سخانه، سمحولي سمحولي، زيدي جيبي لي سلعه واحدة اخرى، سمحولي. هذه يرحم الله. وهذا نقدر ندير له ceinture هنايا، ندير له ceinture. ندير له ceinture هنايا تخرجي بيه وديري شال normal. ايه راني بحجابات هكا البنات وحدهم كاينين متوفرين، كسلي هكا شغل هكا ماشي هكذاك، راني نحكي على انت هكذا انا هكذا شوف نخبط. شو راني شوفوا دقيقة نشوفكم ال ceinture تاعو برك. علاش normal. ها شوفي اختي البيع عادي، ديري ال ceinture تاعك normal. يلبسوا له هكا البنات، لا لا، يلبسوا له عفسه من داخل شغل شوميز. يخرجوها. هذا تاع كي تعرفي style شغل ماشي بالعاني، فهمتي؟ لا لا، شباب، وريلهم في اليدين. يما على الشبابيك يما. لا لا، فهمي، صبري، دوك ندير لك شغل واحد style. صبري اصبري. آه. يا صبري، هذا حجاب نعيمه، واش دخلك واش تلبس؟ حجابي حجاب نعيمه. اي نعيمه راهي دايرة الحجاب، شا دخلك؟ هذا هو صوت اللي يلحق اليوم، ماشي كيما كل يوم. بعتي لي في التيك توك راكي تحوسي على الاسعار، نعطيك كريتي وما نمدلكش الاسعار. هذا راهو صوت. في ال live نساعد اختي، مرحبا بك. انا راكي لمي روحك، انا حلوة لك الجابونيه هذيك انت خبر. هاهي هذه deuxième تاع بنتي، هذيك كنتي وهذه بنتي. عندي غير عذرات العذرات وانا عليهم جبل. تجي ليا للدار نترحب، ما كاش، ما يخرجوش من الدار والو، ما يبانوش والو كما شفتهم. الفيديو ديرنا j'aime وشكرا لكم. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس و j'aime للفيديو. شكرا لكم.